السلام عليكم ورحمة الله. تحية لكم مشاهدينا الكرام. اليوم سوف نقوم بزخرفة عكازة ونحول هذه العكازة من عكازة عادية إلى تحفة. أولا يجب علينا أن نذكر في كل فيديو كيفية استخدام النحاس، وذلك من أجل الزائرين الجدد. أولا نحرق أسلاك النحاس لكي نزيل الطبقة الشفافة من عليه. ثانيا نحفه بواسطة الورق الزجاجي. ثالثا نثبته ونمدده عن طريق الشد كما تشاهدون. الآن أصبح مستقيما. ثم نأخذ وحدة قياس على طول العكاز بمقدار معين ونرسمها بشكل دائري في محيط العكاز أفقيا، ثم نرسم خط عمودي مستقيم من الأعلى إلى أسفل العكاز لكي يصبح لدينا وحدات قياس منتظمة. هذا لاصق الألتيكو أو الأمير كما يسمى في بعض البلدان. الآن نبدأ بحلقة أسفل العكاز. هذه طريقة لجدل السلك لغرض زخرفة العكاز، وتستخدم في كل نموذج تقريبا. نضع كل سلكين مجدولين بجانب بعضهما البعض، أحدهما مجدول يمينا والآخر شمالا. وهذه أيضا طريقة سهلة لعمل دوائر بمقدار واحد لأجل أن نتمكن من تشكيل رسوم مختلفة. هذا اللصق هو نفس النوعية السابقة، أي الألتيكو، ويدعى السكتين أو الأمير كما شاهدنا في التعليقات، وله مسميات مختلفة في البلدان العربية. فهذه العبوة هي نفس الصنف. الآن نبدأ في مد السلك ابتداء من أول وحدة قياس من أسفل العكاز إلى الأعلى، ووضعه على نقاط التقاطع بين الخط الأفقي الدائري والخط العمودي. إذن هذه نقطة تقاطع، تليها الأخرى هكذا إلى الأعلى. إذن يوجد لدينا خط
عمودي من اليمين وخط عمودي من جهة اليسار، أي خطين متقابلين. أيضا نضع سلكين مجدولين متخالفين، أحدهما يمينا مجدول إلى اليمين والآخر مجدول إلى اليسار. إذا انتهينا من أول خط، ونبدأ بالآخر بنفس الطريقة. نختم العصا بحلقة الآن. نحضر أي قطعة خشبية أو معدنية ونقوم بلف السلك حولها لتصبح دوائر موحدة بالقياس، ثم نقصها نصفين لكي نزخرف بها العكاز بهذا الشكل. بهذه الطريقة تصبح لدينا وحدة زخرفية. وفي المقابل أيضا نقوم بوضع وحدة زخرفية متساوية ومتقابلة بنفس المقاس. هذه عينة لكي أسهل عليكم فهمها. هنا في الطرف المقابل بدأنا بنموذج مختلف عن السابق وسهل أيضا. لا يحتاج للشرح. من يريد أن يمتهن هذه الحرفة يجب عليه إطالة أظافر الإبهام لكي يتحكم بالسلك. الآن انتهينا من عصا العكاز، ونختمه بهذه الحلقة.
ثم نبدأ بقبضة اليد. يمكنكم وضع رسوم كما يحلو لكم. هذا الأمر مزاجي. يمكنكم وضع بودرة الحليب لتلوين الوحدات الزخرفية، وكذلك بودرة القهوة، ويوجد بودرة ملونة متوفرة في المتاجر. كما ذكرت الأمر مزاجي. يمكنكم تلوينها بهذا الشكل، ويمكنكم تلوينها في شكل واحد، يعني بشكل واحد بدون ألوان. لكن فضلت في هذا الفيديو أن أستخدم مواد حديثة كالأكمة كما تشاهدون، وهذه الأكمة تستخدم للصق الحجر والرخام، وهي متوفرة في المتاجر التي يوجد فيها مستلزمات حجر وعدد، وهي موجودة في كل أنحاء العالم. إذا نطليها بشكل كامل ثم نحفها بعد أن تجف. هذه الأكمة سريعة، تجف بسرعة وصلبة جدا. وحفها صعب جدا. يفضل لمن يريد أن يعمل في المنزل أن يضع القهوة، بودرة القهوة أو غيرها من
المواد. أما هذه فهي صعبة جدا. إذا نطليها بشكل كامل ثم نحفها إما يدويا مما يكلفنا المزيد من الوقت والجهد، أو أن نقوم بحفها بواسطة عدة متطورة بهذا الشكل. وحين يظهر سلك النحاس نتوقف عن الحف فورا. لا تمعنوا بالحف لكي لا تزيلوا السلك. أحيانا تظهر فراغات يجب تعبئتها بواسطة بودرة مشابهة للون المطلي ثم وضع اللاصق مباشرة. أخوتي أخواتي، أتمنى أن تشاركوا الفيديو على أوسع نطاق في الواتساب أو في فيسبوك، ليس لأجلنا إنما لأجل أولئك الذين يقبعون في المخيمات والمعتقلات والسجون، ويوجد كثير من الناس بحاجة لهذه الحرفة. وكما تعلمون أنها سهلة جدا ومستلزماتها متاحة ومتوفرة وبسيطة. وبالنسبة لي أفضل دعم تقدمونه لي هو الاشتراك بالقناة. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء.